العمد والخطأ وتختمل أهلية سوية العاقلة تختمل يعني يقتل شبه العمد خطأ هتمولي مونتو دية نفسية وتمولو أهلية وتمولو لم يسبب كتكاو يمو تغليد الدية في العمد يدية خنوان نينجي كركايو يعني قتل العمد أما شبه العمد يعني شبه العمد خطأ دية ياو يووا كواو تختمل 100 جميلة 100 تختمل أما العمد الدية حالا يعني تواي مبلل مونتو كقصتي لمنا يعني يناني تواي مونتو مبلل كقصتي دية حالا أبو تختمل الدية يعني بتنينا أبو تختمل أما شبه العمد والخطأ دية معجل يعني تختار مية كميتاتو حتى نختمولا مية كميتاتو تختارو إستينا فرق إزوناني زيمو كتكاو إستينا الإنسان وما دام سلوائه تحضر يعني كيوا يعني موجود الله سبحانه وتعالى واعلموا أن الله يحول بين المرء وزوجه إستينا كوايفتها تحضري جوابه كان إزك يعني خفانيا يعني أما يعني مسائل زينجين زي مكركا يعني خصال إزي يعني شوية يعني إستينا يو لمنا تمولوا يو ديا إزو نلمنا نينجو تمولوا إزو جميلة إزو خصنا يعني لمنا نينجي كذلك أيضا بنت لبون كذلك حقة نو تفاصيل نينجا تشينجلي تينا إستينا كذلك أيضا كواي مونتو تحضر جوابك نإزو كواي نخفانا ككواو يعني كسنة هذا إن عقوبة يعني زايدي وسلواي مونتو تحضر جوابك نإزو كذلك حديث أمكم صلى الله عليه وسلم حديث عبد الله بن مسعود قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يحل دم امرئ مسلم يعني أبا نفي الحل يستلزم الحرمة كواي حرام تينا يعني مونتو كواي نحرام يعني كواي نا كموبلا مونتو إسلام لا يحل دم امرئ مسلم يشهد أن لا إله إلا الله يشهد أن لا إله نقول شهود لك كوان تبكو مجيتو وأبدلوه كحقي إلا الله إلا مجيد سبحانه وتعالى وأني رسول الله نكوامي نمتمي مجيتو إلا بعد الثلاثة إلا كجوابون تتو تينا جوابون تتو شوائي فنيز أبو هو ما زي هوايو نحلال يعني معناه إلا إحدى الثلاثة 3 خصال الثيب كان هذا الثيب الزاني الثيب ضد البكر يعني مكل ويلا يعني وصف يطلق على الذكر والأنثى الثيب يعني إني وصفه يعني مبلنا مكي كل يعني نينيو تيلا الثيب من وطأ امرأة مسلمة أو ذمية في نكاح صحيح بالغين عاقلين ديو يعني هذاني يعني حرين إستينا معناه الثيب نموت شوائم ملويل مكة إنه إسلام أم إنه مزونغ مكة ذمية يعني في نكاح صحيح نكاح صحيحة ناوني بالغين عاقلي حرين ناكوني حري ديو هدو الثيب نلمنا دي كما كم صلى الله عليه وسلم هذا الثيب الزاني شوائي فنزيزين موت هو أين كبلوا لمنا وبيل النفس بالنفس موت مبلل موت الباء أبل للمقابلة عمدا يعني شوائي النفس بالنفس باء للمقابلة يعني مبلل موت كقصدي مباشرة أو متسببا يعني تهديد سكوا إما مبلل دو مباشرة أم متسبب كوايم بمعنى شهبا قرين بشيرو أم بملتي محلا إشواقا أم سيمبام جيرو ديبتو مبلل هذا قتل عمد بليزبا إسوتينا أبو شوائي فنيزل من نايا أموت هبلو النفس بالنفس ويبتدأت هذا التارك لدينه يعني المفارق للجماعة متفقون عليه تارك لدينه يعني نموت لسلو دينية مرتد والعياذ بالله تكشيل لنا باب المرتد إنه أحكام خاصة لكن أبسي حديثي إن قوام تارك لدين فارق لجماعة المسلمين هل أبا هنا حصر الإضافي يعني معناه كواي تارك لدين ومفارق لجماعة أمبه توشا كواي لسيديني حتى كواي تكو فارق جماعة نعم وتوشا حتى كواي لسيديني تكو فارق جماعة ومكاك جماعة وتوشا سو ضروري كواو أبا الحصر الحقيقي يعني كل ما جاء في النصوص يعني في القتل ترجع إلى هذه الثلاثة يعني أي نصوص إيلو كركمون جوزو كبلوا أصلي زنت هرودان ترويزي
إما الثيب الزاني أو النفس بالنفس أو تارك لدينه يعني مفارق للجماعة. يعني أبا معناه نلم لأيو. الردة يعني يموت كواينا كل الدينية هو يعني يكون الاعتقاد القولي أو الفعلي، يعني اعتقاد القولي اعتقاد فعلي أو الترك. إذا زنت هو يعني كوايو موت كواي نختحضر. حديث يا بيلي يعني شكمانين حديث زنت استخفاني فايدة زموي. حديث يا بيلي حديث عائشة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم هذه لا يحل قتل مسلم يعني حرام موت. لا يحل معناه يعني أبا نقول زاني شو هذه لا يحل يعني معناه حرام سوء حلال يعني هيجوز موت قتل مسلم يعني كواينا كمولا موت الإسلام إلا في إحدى الثلاثة خصال إلا جواب تطلب يعني زان محسن يعني فيرجم يعني موت جواي فإذا زنيه ناين موت بشو نكاها أو محسن فسريله ناني أو محسن فيرجم هو رجموه. ورجل يقتل مسلما متعمدا فيقتل نمورنا مبليل موت إسلامه متعمدا كقصدي يعني فيقتل هبلوه ناي يعني معناه شو مبليل مزونغو أو بلوه معناه نكون زجسيو تينا معناه يعني فعل يعني نقول زان أبا شو مبليل مزونغو أو استتينا أو يعني كان حديث متومي صلى الله عليه وسلم حديثي يعني زان محسن زاني زنا نينيو فعل فاحشة في قبل أو دبر يعني موت شو فإذا فاحشة إنه يعني دبوري أمبو إنه يعني قبل بليزبا يعني هنجيلتنا أبا حديثي كل ما كان حديثنا ورجل يقتل مسلما يعني متعمدا فيقتل لا يموت مبلغ الإسلام كقصد مبلغ. ورجل يخرج من الإسلام يعني موت هواي لذلك كدين الإسلام فيحارب الله يعني المحاربة أبا قطع الطريق يعني إذا قال يلا ذكر كدين الإسلام نانكو فنزدم بزنجين فنزك واي تنزلين دلا يعني واي تلمالي وانشو يعني محاربة واي نانكو إجي فيحارب يعني فيحارب الله ورسوله فيقتل يعني واي نكواي نكبلوانتو يعني ينا مكركن دلا إيو نكبلوانتو أو يعني يصلب يعني تعليق الإنسان على يعني كواي يعني نختلف ماليه كان غفو يعني ماليه كان غفو يو هذا يجنو يعني صلب أو ينفو من الأرض أمبو يعني ينفو من الأرض يعني كواي نا يعني كبرشوق بلوكوا محلا كله الصلب معناه اختلف ماليه وانتو كان غفو أمبو تعليق الإنسان على خير يعني تعليق الإنسان على كل شر يعني تعليق الإنسان على كل شر إيوه هدو ناو الصلب إنه المعنى نيجي الصلب. والنفي كذلك أيضا كواي يعني نكون رشوانتو بيكو محلوانتو وكل إيوه هدو ناو النفي يعني كواي كنرلوه أبو إيوه ناو هدو ينفو من الأرض. رواه أبو داود والنسائي وصححه الحاكم. إستينا حديثي أولا فائدة زيمو حديث إنجليزي أولا حس الشريعة الإسلامية على حماية على النفوس جساو ودلالة الشريعة الإسلامية وحفظوا نفسي كتزكو يعني فنزوا أحد قدب يو نفسي يو يعني موتو كواي كدورة نقول زمان كوا اسمة دم المسلم إلا إذا ارتكب هذه ثلاثة وما زي ما دم إسلام لوريلا إلا كواي فإذا جابوا إزي تتو نقول زمان كوا لا بد من صحة الإسلام النطق بالشهادتين جواب الرسول الإسلامي وكو صحيحة لازم كواي موتو نختموك شهادة بيرزي تقصنا دمتم صلى الله عليه وسلم يشهد أن لا إله إلا الله. نقول زمان عنك فضيلة الدين الإسلام سبب لعصمة الدماء إنه فضيلة دين الإسلام نسبب يموت معازيه كدرو وكزايو نقول زمان عنك ظاهر الحديث غير مسلم يحل دمه إن كان حربيا ومونتو شوى إسلام وشوى إسلام دموي معازيه هو حلال شوى لكن نكو حربش إسلامه نكو حربش إسلامه. إذا نقول زمان عنك مشروعية الرجم الزاني المحسن ومونتو فنزو الزنا نعين محسن يعني لو بريك أنا إسا ويفنزو الرجم. نقول زمان من قتل مسلما عمدا فهو مستحق للقصاص يعني مونتو شوى مونتو إسلام كخستي ناي مونتو هو استحقي لك وين فنزو قصاص ناي كبلوه. إذن عصمة مقتول يعني التكليف يعني كواي وموتو يعني موتو قبلنا عصمان معصوب هيجوز موتو قبلوه.
aijuzi muntu kubloa chuai ublele muntu naye hubloa. Al-isma tena ni watu gani tena? Au isma ni muntu islamu na muntu kadhalika يعني كافر الذمي ناي معصوم كذلك يعني معاهد او يقولوا اهدي كته اسلامه وناي مع الدموي معصوم كذلك او مستأمن يقولوا كرك امانه يعني او هذا. اما الحربي يقتل، يعني الحربي يقتل. إستنا شروط الاستيفاء القصاص نشرت شروط يا موت كواين في القصاص نشرت جاني القصاص اولا يعني بالغا كوموت نبالغي يعني كواين موتو نبالغي. يا بيل اتفاق الاولياء على القصاص او وانتو او هم دهالتو موتو او كوا وانتو وافقين كواي موتو او كبلوا چواي مويتو ايزي هبلو موتو او مويتو چواي دي نمافيشيزه ماليزي هبلو موتو او هبلو. اذا لازم وانتو او كواو نكوافقنا. كذلك ايضا يتعدى الجاني على غيره. مثال يعني چواي مثلا يعني omuntu ubulole wantu chwai ni muke isa na umimba haublowe takunundua hata ikizala kasani hata hiyo inafanya taaddi ala ghairihi mtu mwingine na mbublo isa tena takunundua hata ikizala chwai ni hali ni chwai na umimba. Hizo tena ni shurutu ya kisasi tena mtu sulwaya tahadhara tena يعني. كذلك ايضا يعني عقوبه المحارب يعني omuntu عقوبه omuntu محارب السلب والقتل والنفي يعني كواي يعني كواي كبلوا كواي نختملوا كركا إجنينو مين نفبكوا محل ينجيني أو تقطع يعني موجود هذه سبحانه وتعالى جزاء الذين يعني يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم عذاب عليم. كذلك الحدود شرعت لتقويم الناس وإذا أمكن تقويمه بما هو أقل فإنه يجب الاختصار عليه. إذا تينا أي حدود إذا فنيزا يعني شرعت فإذا مشروع جساء وان تختصشوا شوا يبتكين يختصشوا بلا يعني كواو فنيزوا يعني كواو نكون فنيزوا دبو هو hufanywa jawabu kana hizo ndio ni mashru'u. Hiyo tena madhhabu ibn Abbas وكذلك بعض التابعين ومذهب مالك. القول الثاني عقوبة المحارب يكون على حسب جرمه وموتو يعني تنزون دلائيو عقوبة على حسب جرمه على حسب يعني ذنب زي فنيزو شوي مبلل موتو نتتمالي مبلل نتتمالي apo tena naye hublowa naye tambie كذلك هو مكوني يعني تندو مكوني نقولوه. أما من قتل ولم يأخذ المال موتو شاء للموتو تقتال مالي قتل ويعني هو أين كبلوه. ومن أخذ مال شوية تمالي سرق يعني وقطع يد يعني شوية تزي موتو أمكنو يعني ناي وفنواي تنا أبو ناي موتو أيو ناي هبلوه ناي هتندوه مكوني. iyo nao ni madhhabu ibn Abbas wa jamhur. Wa awwalu yani iyo na kunzali tena hadithi yani kwae omuntu o muharib takulangalo o hakimu yaitafanyo ala hasabi yani ukuba yaitafanyirizo tena apo tena ukuba iyo tafanyirizo hakimu apo qadi takuhukumu ndio lamna iyo. Hadithi ya akhiri hadith Abdullah ibn Mas'ud qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam awwalu ma yuqda bayna an-nas yawm al-qiyamati fi ad-dima. Awwali ya itakuhukumu wakati ya wantu mutakiyama الدماء يمازي نخزان مازي سوء أمر سوء سهلي نخزان جسيو نخزان هذا أول ما يحكم يوم القيامة يعني يقام فيه العدل يوم يقوم الناس لرب العالمين يعني يقوم الناس من قبورهم يقوم فيه الأشهاد منتئيو أول يوان تحكموا كتكاو مازي ياو وأبلالينو كتكاو إذا نخزان بيان عظم الشأن الدماء أول ما يبدأ به يوم القيامة نكبينا تena ukulu inayo hurma nayo mazi ya maadamu awali ya chintu tukuhukumwa mutakiyama ni mazi kasani hada mazi amri suq qatari sawan tufanya sahali mazi kasani hada mtume sallallahu alayhi wasallam hadi la yuhdam al-ka'batu hajaran khairun min an yuraqa damu mri'il muslim yani kuawe na kuvunda kaaba kwa kanti
zijiwe kwa nafanya kana mtanga ndio afdhali kana kumubla mtu moyo Islamu, yani afdhali kwa kuvunda Kaaba. Nambe na hadithi nyingine jile yani inda sunan ade mtu tuai mubla mtu Islamu mutakiyama matai takfufulwa kake usoni andishira aisu min rahmatillah utinzie tamaa rahma mujitu. Idhan iyo mtu kumubla mtu so amri sahali wantu nafanya matezo isa. نخزنا نكو أبا الحكم بين الناس يوم القيامة في الدماء وغيره وانتو تكحكموا كتكاو من القيامة مازي نجابو زنجين با. نخزنا نكو أبا التحذير من حقوق العباد نفتحذير الشوى حقي يوانا آدم كواوي نكينجلا. نخزنا نكو إثبات الجزاء والحساب يوم القيامة نخزنا هذا يعني من القيامة يكون جزاء يكون حساب يتخسبتنوه من القيامة. الحساب يعني في اللغة العدد يعني معناه سبتنوع يعني عدد متقيم. نقول زنا اطلاع الله على أعمال العباد يعني موجود سبحانه وتعالى تقول أنقل أعمال زواتانا زنتي كسنا هذا موجود هذا ثم علينا إيابهم ثم علينا حسابهم موجود هذا فسوف يحاسب حسابا يسيرا. أجمع المسلمين على ثبوت الحساب يعني كقوا حسابه يعني إجماعي على الإسلام وانت كقوا موت تحسبتنا نائم متقيامة يعني إستينا ممكن كواي نختحضر جوابه كنائزه كواي نفاني حتى يعني كوايو يعني متقيامة كوايو يعني أي جنينه وممكن تكسبتنا موجود سبحانه وتعالى تكون مغانا ناي تنبا تفاني جابو إزين يقرر بذنوبه كله يعني ثم يعني يعفو عنه موجود سبحانه وتعالى بعدين تمافشة. إذن الحساب لجميع الناس حتى الحيوان حتى حيوان تكسبتنا ناو يعني يستثنى أبو يعني 70,000 من هذه الأمة كركا 70,000 ديو حسبتنا ناو تكملوا الجنة بلا حساب ولا عذاب مع هديرتنا مع كل واحد أو كركا 70,000 كل منتموي تكوراشو 70,000 وينجين يعني حديثي وصححه ابن الكثير. إذن أول ما يحاسب من الأمم هذه الأمة أول تثبتنا ناو متقيامة يعني أمة محمد صلى الله عليه وسلم دو تثبتنا ناو متقيامة. نقول زنا من حقوق الله يعني من حقوق الله سبحانه وتعالى هي الصلاة حق زبوجيت متقيامة الصلاة ناي تثبتنا ناي مونتو نصلا إيو. كذلك من حقوق العباد الدماء حق يونادم يتثبتنا نمازي مونتي القيامة اشتكريبها